تاني. انا تقريبا بحال تحمست، بحال عجبني اول نهضرة عجبني. تنوع كاين جديد دائما مع ام بثينه، ولكن دائما هادشي كله كيعود بالفضل لكم نتوما عائلتي، نتوما وليتو عائلتي الحمد لله. الحمد لله غادي كنكبروا كنتوسعوا، ما كرهناش نضربوا حنا 100,000. دعيو معنا، شاركوا هاد القناة الا كانت الحق تعجبكم، دعمونا الدعم ديالكم، ما تنساوناش من اللايكات ديالكم. الا كنتي مازال ما اشتركتي في القناة ما تنساش تشترك. هنا واحد كتبه بالاحمر رجعها. السلام عليكم ورحمة اورو. بالنسبة للموقع اللي كناخذ اللي خديت منه هذا الصندوق، ان شاء الله نتمنى اننا نعاودوا منه التجربة باذن الله. الموقع هو eBay، كاين eBay وكاين امازون. يعني انا كيفاش تا حبيت الفكرة وبغيت انا نديرها ونشاركها معكم، لاني شفت فيديوهات كما قلت لكم بزاف تيطرحوا بعض القنوات، ودخلت انا بحثت على هذه القضية وبحثت في اليوتيوب نفسه، شفت فيديوهات كيفاش قدرت انا نشري صندوق عشوائي، لان بزاف تاع الاشاعات طلقت مؤخرا ديال ان الصندوق العشوائي كيتشرى من ال deep web، يعني هذاك الانترنت المظلم، كتجيو فيه اشياء يعني خايبة وفيه تهديد وداكشي. لقيت داكشي كله غير خرافات، بالعكس الصندوق العشوائي كاين حقيقة ماشي كذب، وكيعطيوك يعني جميع التفاصيل ديال البائع وشكون اللي غادي يبيع لك والعنوان ديالو سميتو، يعني كلشي مكتوب تما كاينه، ويعني ثقة، موقع ثقة 100%. انا ملي غادي نفتح معكم هذا الصندوق ان شاء الله غادي ندوز نفسر لكم طريقه العمل داخل هذاك الموقع وكيفاش تقدروا تقداو منه باذن الله. اذا ان شاء الله كما كتشوفوا هو هذا هو العرض ديالو اللي جاني. انا خديت واحد غير صغير ثمنه مناسب، يعني كاينين صناديق مختلفة في هذاك الموقع، ما كاينش غير هذا الحجم هذا، يعني كاين احجام كبيرة، كاين حتى حجم كبير بزاف. ولكن هاد الصناديق هادي راه كاين المبالغ المالية مقدره، كاين اللي كيبدا غير من 5 اورو، كاين 10، كاين 7، كاين 20 وهكذا. بالنسبة لي انا خديت هذا 30 اورو، يعني 5 ديال الشحن 35 اورو. هذا هو الحجم اللي جا فيه كما كتشوفوا. ها هو هنا، ما عرفتش شنو هادشي هنايا خرج فيه هنايا، ما عرفتش شنو صيفطين فيه هنايا كما كتشوفوا. بالنسبة لهذاك الموقع كاين صناديق اللي كتوصل حتى 1000، يعني مليون، وانت وحظك، يعني ما غاديش تشكي وتبكي تقول ما جاني والو. قال لك هذاك يعني صندوق مفاجآت، ما كتعرفش اشنو كيجيك فيه، يعني انت غتخسر فلوسك بحال كتقمر، ولكن راه ما كتعرفش شنو كاين في الصندوق حتى كتجي وكتفاجئ. ولكن كنصيحه للمبتدئين بحالي انا، وياكم تغامروا فلوس كثيره. دائما شري صندوق صغير، فلوس مبلغ يكون معقول، باش حتى لا كان شي حاجة مزيانه وقيمه تبقى تشري من عند نفس الشخص ولا تبدل هذاك الشخص، ولكن دائما تشوف الشخص اللي عنده بزاف ديال النجوم. المهم هذه كانت نصيحه، ملي غندخل نشرح لكم ان شاء الله نوريكم. اذا ندوز على بركة الله، نتمناو انه يكون في شي حاجة اللي تكون مفيده، قولوا يا ربي ان شاء الله. المهم انا اللي جاني يعني ماشي شي حاجة اللي غادي تبقى فيا، ماشي مشكل. المهم عندي انا هو انني قلت غادي ندير التجربة ونشاركها مع فين كديروا التليفون ملي كتبغي دير sport، كيلصق في الصمطه تاع السروال. شفتوا؟ باقي تقريبا ان شاء الله. اذا هذه تاسع حاجة، حسبوا معايا دابا 9، هانتوما 10. سيرت لي هاد النوز 10 شنو النوز، 11 بسطام بسطام بسطام. هانتوما باقي جديد، هانتوما هادشي مهم بعدا كلشي جديد. برافو. المهم كاين ما يدار. المهم انا فرحت، باقي غادي نعاودها مرة اخرى. كما قلنا هذه رقم 11، ياك؟ حسبوا معايا، 12 بوله كتشعل بالالوان بال télécommande ديالها. غنشوفوا واش كاين هادشي. ها انتم، ها هو ال télécommande ديالها، ها هي البوله. ولكن بغيت نعرف فين كتلصق هادي بعدا، يعني خاصني نشري ليها شي حاجة ديالتها ولا تلصقها في البوله في السقف النيت باش نديرو ليها. المهم خاصني من بعد نشوف هادشي كيفاش كيخدم. انا دابا غادي ندير شي حفلة البوتينه وندير لهم هاد الضواوي هادي ان شاء الله. المهم هادي رقم 12. 13 عاوتاني chargeur. ديال الحجبان. المهم انا كاع ما كنحيد حجباني. المهم زيد. المهم ما بقيتش عاقلة فين وصلنا. 17، 18، 18 عاوتاني ديك اللي كتلصق في التليفون باش ملي كتبغي تشد هكا. ها هي وحده اخرى ثاني 17، وقيلا رقم 17 و 18، ما بقيتش عاقلة، نعاودو نحسبوهم بعدياتنا. شنو هو ثاني هادشي؟ 7 نقولو 18. 23 وهذه 24، اذا انه 24، اذا باقا هذه 25. 25 حاجة لقيتها في هذه الكرتونه هذه. هذا هو العبار ديالها كما كتشوفوا، هزه ما شاء الله، هزات ما شاء الله، زعما شي حاجة اللي تستاهل. صراحة فرحت، يعني كاين ما يدار فيه، المهم كاين شي حوايج زوينين، كاين شي حاجة اللي ما عندي ما ندير بها تقريبا، ولكن اغلبية الحوايج يعني. انك كيفاش تشري هذا الصندوق العشوائي. الا كنتي في المغرب غادي يطلع لك، تكتب صندوق عشوائي وغيطلع لك هذه ال page كلها بالعربيه. كنتي في اي دولة اخرى كيطلع لك باللغة اللي انت في ديك الدوله. كنتي في المغرب ولا اي دولة، بحال دابا انا اسبانيا ولكن كتبت صندوق عشوائي بالانجليزية كيطلع لك. ها هي تكتبوا random box، random box بحال ما هكا، كيعطيوك اللي خارج من الدولة ديالك. شفتوا كما قلت لكم قبيلة كاين الصندوق اللي كيوصل حتى المليون، هذا 1,158,000، علم الله اش غادي يكون فيه الداخل. هذا فيه غير 10 اورو وهكذا. المهم كتبقاو تقلبوا. هانتوما الصندوق هذا 231 على حسب، هنا 24 الاورو وهكذا. هانتوما كنتي في المانيا شوفوا الاثمنه كتختلف، شفتوا الاثمنه كتختلف. هانتوما شوفوا هنا 500، يعني كل صندوق هذا 14 اورو فاصلة 99. انت لو رحتي عليه هكا كيعطيك les détails ديال هاد الصندوق. هانتوما الصندوق ديال 14.99 باش يصيفطوا لك 10 80 سنتيم. هنا الا بغيت تشري كدير يعني انا حيت عندي في اسبانيا يعني صافي باغي نشري هذه رقم واحد. هنا الا بغيت ديرو غير في السلة، هنا الا بغيت ديرو تشوف ال oferta، هنا الا بغيت ديرو في دير لي قليب زعما وتخزنو. كتهبط لتحت باش تشوف المعلومات ديال هاد ال caja ديال هاد الصندوق هذا. كما كتشوفوا هنا عاطينك description ديال سميتو ديال ال artículos، يعني الاشياء اللي كاينه لداخل، كتورك عليها هكا وكتقرا اشنو حاطين لك عليها. كما كتشوفوا هذا كاتب ان كلشي كيصيفطو انه جديد، تيصيفطو بال correo كما كتشوفوا يعني في الوسطى. وعطينا كنعطيك واحد ال certificado urgente، يعني واحد ال certificado ديال الضمان مثلا. هنا في تهبط ثاني لتحت كاع كتلقى شكون هو هذا من هذا الصندوق اللي حاط الاسم ديالو، شحال من واحد vota ليه. هنا كما كتشوفوا هنا عنده 0 حتى واحد، هذا غير الاسم ديالو انه 0 حتى واحد ما vota ليه، يعني حيت حتى واحد ما شاري من عنده. خاصكم تشوفوا شكون اللي عنده هنا. كيما في اي دولة اخرى les détails كلشي كاين عندكم هنايا. شحال بغيتي منه من صندوق، واش واحد ولا جوج ولا كتحدي شحال من صندوق بغيتي. كتهبطي هنا شوف شنو كاتبين هنا على من هاد. الصندوق، بيع التسعة اللي باقيين عنده، التسعة اللي باعهم، عفوا التسعة اللي باعهم اللي كتوركو هنا. تيعطيك هنايا تيقول لك اشنو تا هو عنده لداخل، كي دايرين داكشي اللي غادي يصيفط لك، وشحال من واحد، اللي باقا عنده مازدي 10 disponible. باع 10، باع 9، بقاو عنده 10. اذا هذا بيع. غادي نرجعوا ل page ديالو ونهبطوا عنده لتحت نشوف شحال من واحد فوطالي عنده. 100% voté positivo، قال لك 100% الناس يعني عطاوه نجوم، 5 النجوم. اذا هذا يعني ثقه، نقدر نتقدم من عنده. ها انتم ال profil ليه هنايا، بيع 9 الحوايج اللي بايعين. دائما نقلب على الشخص اللي بيع بزاف تاع الحوايج. طريقه سهلة بزاف بزاف بزاف، ما كاينش حاجة اللي صعيبة واللي واعره. دائما ملي كتورك على هاد البلاصة هادي صافي كيعطيك وتكتب العنوان ديالك وتكتب المسائل ديالك. ها انتم حتى ندير ال PayPal وداكشي، صافي كتدخل المعلومات، كدير طريقه الدفع وكتشريه عادي جدا. عليكم.